السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف تعرف حكم القاضي قبل أن يحكم في القضية؟ كيف تتنبأ بالحكم القادم أو النتيجة النهائية لإجراءات الدائرة القضائية؟ هناك بعض الأمور إذا اطلعت عليها أو لاحظتها في الدعوة تقدر إلى حد ما، طبعا ما نقدر نجزم 100%، لكن إلى حد ما نقدر نقول أن الحكم بيكون يمين أو الحكم بيكون يسار. طيب البعض يسأل يقول طيب كيف أعرف أو وش الأمور هذه؟ من ضمن الأمور بعض الأسئلة التي توجهها الدائرة القضائية لأحد أطراف الدعوة تعطيك تصور عن حكم الدائرة القضائية. يعني مثلا وجهت الدائرة السؤال للمدعي أو المدعى عليه، قالت مثلا هل عندك بينة على ما ذكرت من كذا وكذا وكذا وكذا؟ قال نعم لدي بينة. قالت الدائرة أحضر البينة. الآن واضح أن الدائرة لو أحضر المدعي البينة في احتمال كبير نقول إلى حد ما أن الحكم سيكون للطرف الذي أحضر البينة، إلا إذا استطعت أن تطعن في بينة الطرف الذي أحضر البينة. كذلك من ضمن الأشياء التي قد تتنبأ فيها بحكم الدائرة، إذا طلبت الدائرة اليمين من أحد الأطراف فاعرف أن الحكم هو للطرف الآخر. طبعا هذه أمور أغلبية ليست أمورا يقينية. كذلك من ضمن الأمور التي قد تتصور فيها وتتنبأ فيها بحكم الدائرة إذا أحالت الدائرة الدعوة إلى الخبير للتقدير. يعني مثلا دعوة تعويض عن ضرر نشأ عن عقد أجرة، وحين النزاع قررت الدائرة إحالة الدعوة إلى الخبير لتقدير الأضرار التي في العين المؤجرة، فهذا مؤشر يدل على أن الدائرة قد تحكم بالتعويض الصادر من جهة الخبرة. نقول هذا حكم أغلبي ليس يقيني 100%. طبعا للفائدة، وهذا شيء مهم أن يتصور، فأحيانا الدائرة تحيل لجهة الخبرة. القصد من الإحالة أن القضية تكون جاهزة فيما لو ظهر أن المدعي مستحق للتقدير أو التعويض، فليس كل ما أحيل لجهة الخبرة أنه سيتم البت بهذا الحكم أو سيتم البت بالتقدير الصادر من الخبير، سواء محاسب قانوني أو مكتب هندسي أو أيا كان. لكن هذه من المؤشرات التي قد تتنبأ فيها بحكم الدائرة، وأن الدائرة ستحكم للمدعي الذي ادعى وقوع الضرر. كذلك من ضمن الأمور التي قد تتنبأ فيها بحكم الدائرة بعض الخطابات التي تصدر من الدائرة، مثل ما ذكرنا في الخبير لما يصدر القاضي خطاب للخبير لتقدير كذا وكذا وكذا. كذلك أحيانا استفسار الدائرة عن بعض الأمور من بعض الجهات، مثلا من الشرطة، أحيانا من بعض الجهات الحكومية للاستفسار عن مناقصة ما، فقد يكون هذا الاستفسار يعطيك تصور أن الدائرة تميل إلى الحكم لأحد أطراف الدعوة. هذه جملة من الأمور التي إذا تصورتها أو وقعت من الدائرة قد تميل الدائرة أو قد يصدر الحكم بناء على هذا المسار الذي نحته الدائرة واتخذته الدائرة. ومثل ما ذكرت لكم هذه الأمور أمور تقديرية وتخمينية، ليست أمورا يقينية، ولا أحد يستطيع أن يجزم 100% بأن الدائرة ستحكم بكذا أو بكذا. أسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.